السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله شلونك أستاذ وبركاته. يامن؟ شلونك حبيبي استاذ برهام؟ الله يسلمك عيني. مال هاي الجو، شوف مال هاي الجو، ما شاء الله تبارك الرحمن. بس شوف الجمال، بس شوف الديكور. شايف استاذ برهام؟ كلش حلو، تولاي كامل تول. يعني شنو التول؟ يعني جرجيت. جرجيت. بس شوفه ما شاء الله يخبل، واللي يلبسه هم يخبل. حتى شغل مال الخياط ما يصير بيه شاي ابد. ماكو شغل. انا ابيع لك شيء دز لي رحمه، دز لي رحمات هيك، رحمه رحمه هيك تدز لي. زين، اي واحد خلي يكتب لي اذا شيء مو زين منطيه، خلي يقول لي مو زين، ما منطيني فد شيء مو زين، كله يدز لي رحمه. الحمد لله بفضل رب العالمين. اشكرك استاذ. عيني.